انا لسه ما قلتش كلمتي يا شوكت. شوكت بس من غير باشا. اوعي تقولي باشا. لما نتفق الاول. انا تحت امر اجمل وارق مخلوقه في الدنيا. قولي. بلاش قول واقول لك. ها احنا داخلين سوا دنيا جديده يا حبيبتي. يو اقول ايه؟ انا هقول لك. انت تقولي اقول. ها اقول. اقول. ايوه والنبي لغتنا احسن. انت هتقولي لي وانا بموت في العزبه من شويه. لكن بقول لك ايه يا زينب، يا ستي اعتبر نفسك بتعلمي لغه تانية وانت نبيها. تعلمي بسرعه. ها وانا هجيب لك مدرسين اجانب يعلموك انجليزي فرنساوي. تقدر؟ ما تخافش على زنوبي. انا بس. ها انت ايه؟ انا. انا. ايوه. ما تزعلش. ايوه ايوه زينب انا سعيد بيكي جدا. طب نتفق ونشوف. ادينا وصلنا. بس استني بس. ايه؟ نطلع الاول. ها شوف يا ستي، ادي الشقه اللي انا جبتها لك على النيل في جاردن سيتي. الحمد لله على السلامه يا شوكت باشا. الله يسلمك. ده يا ستي يبقى الطباخ. نورت مصر. الشقه نورت بالهانم. تسلم. قول لي المأذون وصل من بدري. مستني سعادتك في الصالون والشاهد التاني معاه. يلا يا زينب يلا يلا. رايدك قصدي يعني اقول عاوزاك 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 يا باشا. اسمعني كويس. نعم نعم نعم. انا مش من اياهم. أيوة. يعني تتجوزني ليله ولا شهر وبعدها. يا زنوبه زنوبه انا مش شهر يار صدقيني. واللي داير عنك في العزب. يا زينب صدقيني يا زينب انا ضحيه. ما تبصليش كده. امال انا حبيتك يا زينب وفكرت كتير قوي. لقيت محدش يصني في مالي وعرضي ويحافظ عليا غيرك. يا باش عادي في عينك. صدقيني يا زينب انا تعبت كتير جدا في حياتي. نفسي ارتاح معاكي لاني حبيتك. لكن انا لسه. يعني بتكرهيني؟ لا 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 لا. ان شاء الله عدوينك. انا ما اقدرش اقول لسه. خلاص انا متاكد ان الحب هيجي من العشره الحلوه. نفسي كله نفسي كله. واني كمان حبيتك. لكن لا، لما يبقى حلال يبقى عد. زينب. ها زينب انا عايز اعوضك. وتسيبني يعني كده على حريتي اخرج للدنيا الواسع؟ بس على شرط. قول. ما تبطليش تمرد وشقاوة. صدق يا زينب أنا بموت في شقاوتك. شوكت شوكت حبيبي. صباح الخير يا روح قلبي. صباح النور يا ست الكل. الله ايه الهنا ده كله. زار من نمت كتير قوي. الساعة كام دلوقتي؟ يا دي لسه سابعة يا زينب. حرام عليك سيبينا نام. يوه ده لسه قايل نمت كتير. من الهنا والسعادة ده العشر ساعات بمقام ساعة واحدة. صحيح يا نور عيني. خلاص خلاص يا مستبدة. من الساعة سبعة فاتحة الستاير ومشغلة الراديو على الآخر. انت بتشبعيش منه. البتاع الراديو ده حلو قوي. تاني قوي. وبعدين حلو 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 قوي. ارتحت يا اخوي؟ اهو كده انا غلطان بقى ان انا عرفتك الراديو. حقيقي جميل. وبعدين خلاص خلاص. حقيقي جميل. ايوه كده. ما انت كمان بتحب الراديو. الله الاغنيه دي حلوه قوي. سمعتهم بيقولوا اسم اللي بتغني ام كلثوم. فعلا والله لماحه وذكيه يا زينب وبتلقطي بسرعه. يوه وبعدها معاك. يلا بقى قوم. ايوه بس انا هعمل ايه من الساعه 7 الصبح يا زنوبه؟ انت مش قلت لازم تروح لمولانا الملك تطمن عليه بعد الحادثه في القصاصين؟ وهو مولانا الملك المعظم ملك مصر والسودان هيقوم لي من النجمه كده؟ يمكن الملكه فريده كمان مكهرباه زي حضرتك كده ولا حاجه. عمري ما كنت اتصور خفه دمك دي. كنت مكشر ومبوظ صوري قدام الفلاحين. لا الظاهر بقى لازم ابوظ عشان اعرف انام. وادي بوز اهو. مش غير عليك التبويز كده اهو. قوم بقى قوم قوم. امال حاضر حاضر يا ساتر انت دمك تقيل جدا. الامر لله يا ستي. بقول لك ايه، قول للطباخ والسفراجي يعملوا لنا فطار. اكيد ما جوش لسه. وحتى لو كانوا جم
حبيبي ونور عيوني وليفي يفطر من ايدي انا بس. يا حبيبتي وحبيبه عمري انا مش عايز اتعبك. على قلبي زي العسل. الله يلا. الفطار في البراند كده اهو، خد حمامك وانا مستنياك. الله الله يا زينب، احلى فطار في الدنيا. ايه ده، مفيش حاجه ناقصه؟ شوكت عيون شوكت سعيد معي. يا زينب صدقيني انا عمري ما شفت اروع منك، وعمري ما تمنيت. زينب مالك حبيبتي، بتعيطي ليه؟ في ايه؟ اتكلمي. دي مع الفرح. ها؟ عمري ما كنت اصدق ان الدنيا فيها هنا وسعد بالشكل ده. يا حبيبتي ابتديت افسر الاحلام اللي كانت بيجيني زمان، وفرحانه قلبي بيرقص. تري ملامحك وحنانك هي ملامح الراجل اللي كان بيجي يزورني في احلامي. ربنا يقدرني يا زينب واقدر اسعدك. بحبك بحبك قوي، نفسي اسعدك بكل اللي ربنا اداهولي من حنان وكمال ودلال وعقل. ليك ليك انت لوحدك. الله، ام كلثوم مين؟ عبد الوهاب مين؟ يجوا يسمعوا احلى صوت واحلى كلام طالع من القلب. طب وين؟ لو قلت بحبك يا زينب مش كفايه، لو قلت بعشقك برضه ما تكملش المعنى، لو قلت بموت بعد الشر عليك ان شاء الله اللي يكرهوك. كل كل يا نور العين. ربنا يخليك لي يا زينب. الله، الطبق ده طعمه يجنن. الف هنا وشيف. بيفكرني باللي كانت بتعمله نينا زمان ليا انا واخويا عزيز. اني هعوضك عن اخوك ونينا. أنا بحبك قوي. قصدي أنا بحبك قوي. أنا أحب اللي ارتبط بيها تكون حسبتها بعقلها ووجدانها وقلبها، واختارتني عايزاني زي ما أنا عايزها، مش لأني راجل معاه فلوس. يا ناري عليك يا توحيدة. مين توحيدة يا زينب؟ بنتي يتيم مسكين كانت حدانة في الاسطبل. لما اتجوزتك افتكرت اني رميت عليك سنارة الجمال والدلال وبس. الله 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 الله. وعشان تقلدني كل ما تشوف حد ترمي السنار. بيت دوحيدة مالك يا بيت متفوج؟ احنا بقينا الصبح يا تسعة بقت سبعة ونص. بنت يا توحيدة بينها ماتت من منجوع البراطيش والزفت ده اللي اسمه ودع عيالك. يا انا قلت عشان توامن ون كده جوام جوام. هي ماتت خالص ماتت. وغدا بتقول ايه يا مدهول يا كاشف؟ ايوه صح هبقى امنا الغول. انت عاوز سبته هي عندي كاشف؟ لا يا تغمك خالص خالص. انا مش عاوز ارجع السرقة في السمخ والجلة. الحمد لله ما دجوليش وانا صغيرة. الفوجة راح دانا في العزبة، ما لهمش دج ولا اثبات شخصيه على دراعهم. محسوبك مانولي، انا مبسوط تمام من انتي وجمالك. انا كسبته انتي برادس كتير لسه فيها الروح.